أحبائي الكرام، إذا تجلى النور الإلهي داخل قلبك، يعني إذا ظهر نور الله في قلبك، أي أضاء قلبك بنور الهداية والإيمان، وسمعت نداء إني قريب، سمعت نداء الحق من أعماق قلبك يقول أنا قريب منك، فتقدم وادخل إلى محراب العاشقين، يعني بادر بالدخول إلى مقام المحبين الصادقين، أي أهل الذكر والمحبة والخشوع، واطرق الباب وتمرق على أعطاب حضرة الواحد الأحد، يعني تذلل واطلب القرب من الله بالتواضع والانكسار، واترك على الباب عقلك واصطحب معك قلبك. هذه إشارة إلى أن طريق العشق الإلهي لا يدرك بالعقل المجرد، بل بالقلب النقي الخاشع. واسحق بقدمك نفسك، يعني أذل نفسك الأمارة واكسر غرورك وهواك، وقل لبيك اللهم لبيك. هذا تعبير عن الاستجابة التامة لله عز وجل، كما يقول الحاج في التلبية لبيك اللهم لبيك.